Man of the Year. كثير حقيقي. يوم بدنا نكون حبيبي. قد ايه مبسوطة انه كنتي على ال cover مع GQ؟ It's a very interesting cover بالنسبة لإلي. بيعني لي كثير. Every person in life can be the man of his life and every man can be the woman of his life. منقدم لكم رجل العام الشامي. يوم بدنا نكون وهيا حلو عادي. يعني اصغر فنان عربي بيظهر على غلاف Man of the Year مع GQ. فكرة صدقا غير متوقعة. أنا اجتهدت واشتغلت على نفسي. عمره الغدر ما يفيد. والأهم هو حافظت على الاستقرار الفني وعلاقتي مع جمهوري الحلوة. It just never gets normal. It's always just like just out there, you know, where you're just looking up and you're just like, gosh, you know, you say thank you. So, I mean, it's an absolute honor. شو هي الصفة اللي لازم تكون بكل رجل لحتى يكون ال man of the year؟ Ambitious. كثير حقيقي. I think just being true to yourself. بعتقد لازم يكون هو. أنا. ومتصالح مع نفسه كثير. And I think كمان هيدي الصفة كتير موجودة بالشامي. الناس بس تكون أنت بتحبك. So it's not only about the look، بس أكيد كمان لازم يكون interesting look، يعني شكله. كيف الزوج بيكون ال man of the year؟ والله The husband of the year. Curiosity for sure في الخناق على فكره. يبقى عايز يعرف اللي قدامه، ايه اللي بيضايقه، ايه اللي بيبسطه. Calm during the storm. واخد بالك؟ بالك؟ بالك كويس؟ سامع يا طارق؟ صراحة جوزك لازم يكون man of the year. ما كنت قدرت كون عم حقق أحلامي وكون عم بوصل لوين وصلت إذا ما كان عندي جوزي داعمني. لا، next year بدنا نقول له لأمين يحطني أنا man of the year. سمعتوا بلينكس؟ أنا بدي أنتم تساعدوني نقول له، نعمل pressure لأمين. Go ahead.